قلت قبل لا انام خلهم افجر لكم هاي القنبلة. قبل لا افجر لكم القنبلة، انا ما اذكر اسماء على مود المقاضاة، لا اكثر ولا اقل. المهم، اكثر وحدة بعد ام فهد وبعد دالي نعيم مخربتها وفد مرة مسويتها، بحيث ذيك الدولة اللي عندها النسخة دزوا عليها وراحت هي ورجلها شوفوها كل الافلام اللي الها. هي اعلامية ومقدمة برنامج، اسمها يتكون من 3 احرف، اول حرف ب3 نقاط. راحت هي ورجلها هناك، خضاهم خضة مو طبيعية، ورجعت هنا. هي من رجعت قالت للجماعة هنا ترى هي أم فهد موصلة الفيديوهات لذيك الدولة. تحياتي لكم.